الشخص اللي هو ectomorphe شنو خاصو يدير؟ جوج ديال الجوانب اساسيين، كاين الجانب ديال الرياضة والجانب ديال التغذيه. الجانب الاول ديال الرياضة هو اول حاجة الرياضة ديال كمال الاجسام، هذيك ما نهضروش عليها، حيت هي الرياضة الوحيدة اللي كتخلق لك stress على ال muscle ديالك. ملي كتخلق stress على ال muscle ديالك، الالياف العضلية كيتقطعوا. ملي الالياف العضلية كيتقطعوا، الجسم كيخصو يعاود يبنيهم. ملي كيعاودوا يتبناو بواحد ال volume اللي هو اكبر من اللي كانوا وقصح من اللي كانوا، وهذا هو لب الموضوع. يعني انت اول حاجة غدير، غتقسم ال programme ديالك ديال السيمانة على حسب انت شحال المرة كتقدر تريني في السيمانة على الجسم ديالك، باش كل حصة تعطي العضلة اللي غادي تريني في ديك الحصة تعطيها حقها، باش توصلها للفشل العضلي، باش توصلها l'objectif. حيت الا ما وصلتيهاش للفشل العضلي، ما قطعتيش الالياف العضليه، راه ما غاديش تحقق النتيجه. يعني l'entraînement ديالك خاصها تكون جديه. من مور كل séance ال cardio. بزاف ديال الناس غيقول لي: او واش ectomorphe وال cardio؟ راه ما يمكنش. غنقول لك اييه يمكن، وهنا فين النقطة اللي بزاف ديال الناس غافلين.